أسعد الله يومكم لكل خير يا رب. زيارتنا إن شاء الله لهذا الكوفي في شارع الويلة، إن شاء الله تكون تغطيتنا ممتعة للجميع. هذا المكان الموجود فيه وجلساتهم، جلساتهم طبعا رايقة مثل ما انتم تشوفون، حتى جلسات الحبايب موجودة. نشوف الأكل عندهم. طبعا تعتبر الجلسات عندهم متنوعة مثل ما انتم تشوفون. انا اخترت الجلسة هاي تكون مرايح، هاي شوفوا كيف التصوير فيها والتغطية على هذا هو المطعم. ان شاء الله نشوف تفاصيل الاكل كيف طريقة تقديمهم. طبعا بننزل عليه. This one is sticky maple shrimps. حلو. Spicy mussels. عصاير حكاية. ذوبان هنا.